Très complète, avec de la complicité et très simple. On se promène, on est content. بديت نحن خاطر خدمنا فرد بلاصه، نحن انا نعمل escalade وهي تعمل escalade. جيت لتونس على اساس باش تخدم في salle d'escalade هوني في تونس، وبديت تخدم معنا في l'équipe، و donc قربنا من بعضنا خاطر نعملوا نفس الخدمه، فرد sport، نخرجوا الجبل، نمشيو مع بعضنا هيك، بشوي بشوي عرفنا بعضنا. انا راه علاقة مع انسان، معناها مهما شنو ال nationalité نتاعو هي العلاقة انسانيه. عبد يعرس مع حد اخر لازم يعدي معاه période باش يعرف est-ce que على طويل يتمشاو مع بعضهم والا ال période هذيك بركة العباد زوز الناس هذوك متفاهمين، ومن بعد بالوقت كي كل واحد يتبدل بالك شي ما عادش تتماشى الحكاية هذيك. donc ساعة واحدة واحدة نعيشوا الايامات كيما هما، وبعد كان ربي سهل، ربي كاتب كاتب. Bonjour. Bonjour. Ça va؟ Ça va, merci. Comment vas-tu؟ Bah, très bien, contente d'être ici. Tu habites à Tunis؟ Non, je suis de passage. Ah, d'accord. Qu'est-ce que ton relation avec cette personne؟ Relation amoureuse. Comment tu describes cette relation؟ Comment j'écrirais cette relation؟ Waouh, c'est intense ça. Très complète, avec de la complicité et très simple. On se promène, on est content. Est-ce que tu vas réaliser un mariage ou non؟ Peut-être un jour, on verra. Quand؟ Je sais pas quand. On va voir, hein. On va voir. وقتاش مسيو؟ وقت اللي ربي سهل. تحبها؟ اكيد، علاش معاك. كيفاش بديت ال relation نتاعك؟ بديت نحن خاطر خدمنا فرد بلاصه، نحن انا نعمل escalade وهي تعمل escalade. جيت لتونس على اساس باش تخدم في salle d'escalade هوني في تونس، وبديت تخدم معنا في l'équipe، و donc قربنا من بعضنا خاطر نعملوا نفس الخدمه، فرد sport، نخرجوا الجبل، نمشيو مع بعضنا هيك، بشوي بشوي عرفنا بعضنا. ايو، est-ce que ال relation نتاعكم انت تراها mariage على قريب ان شاء الله ولا؟ الحقيقة عندي عام توا نعرفها، وعام ما شفتهاش برشا خاطر عديت 6 شهور في فرنسا، donc مازلنا نعرفوا في بعضنا بشوي بشوي. باش العبد يعرس مع حد اخر لازم يعدي معاه période باش يعرف est-ce que على طويل يتمشاو مع بعضهم والا ال période هذيك بركة العباد زوز الناس هذوك متفاهمين، ومن بعد بالوقت كي كل واحد يتبدل بالك شي ما عادش تتماشى الحكاية هذيك. donc ساعة واحدة واحدة نعيشوا الايامات كيما هما، وبعد كان ربي سهل، ربي كاتب كاتب. Est-ce que انت كمواطن تونسي ترى معناها انه علاقة مع الاجنبية سهلة ولا صعيبة؟ والله انا راه علاقة مع انسان، معناها مهما شنو ال nationalité نتاعو هي العلاقة انسانيه. اما اجنبية تولي بعد، معناها البعد ساعات يقلق ولا؟ كي يبداو زوز عباد يحبوا بعضهم ما يهمش. معناها انت ما يهمكش تقعد عام بعيد عليها، العلاقة تقعد نفسها معناها؟ اكيد اي. شنو تحب تقولها انت اليوم؟ اللي نحب نقولها قلته لها déjà. قوله هنا قدام الكاميرا. انا نسحق نقول كان العبد اللي لازم يسمع. يا ما هذا déclaration d'amour ينجم يكون ولا؟ الكاميرا. Oui. نحب الكاميرا. هي ما قولوها لها هي وانت تخزر لها، تنجم راهو هي بحذاك. هي déjà تعرف. شنو تعرف هي؟ تعرف déjà.